كيما كل نهار اثنين وكالعادة كلام يكون من القلب. كلام من القلب. بابا، كلمة كيف نقولها تجيني كتلة من الأحاسيس. نحس بالحب، نحس بالحنان، نحس بالقوة، نحس بظهر ساندني، نحس بالأمان، نحس بالأمل، نحس ونحس ونحس. صوته في الدار يخليني مطمئنة، نحس في روحي مازلت طفلة صغيرة كيف يتربج بيا. بابا اللي كيف كنت نقرأ يجي يغطيني في الليل، يطفي الضوء، يسكر الباب ويخرج بالسياسة باش ما نسمعوش وهو خارج يخدم في الليل وانا راقدة في الدفاء وهو ماشي البرد. بابا اللي كان يقول لي تطلب عينيا نعطيك، المهم أقرأ وهز لي راسي قدام الناس. بابا الباهي اللي كل ما نشوفه نحس بمحبة الدنيا قدامي. بابا الحنين اللي دمعته تهبط قبل دمعتي. بابا ملايكة في عينيا. كل اللي العالم كان بكاني بابا يفرحني. اسألوا أي عبد فقد بوه تو تعرفوا وش معناها البو. ربي فضلك ليا بابا ولا ينحيك عليا. بابا قدوتي، بابا حبي، بابا اللي نطلب منه 1% يعطيني 1000%. بابا اللي كيف يتغشش عليا نحس الدنيا تسكرت في وجهي. بابا اللي قد ما نحاول نفرحه نحس بروحي مقصرة. بابا أغلى ما عندي، عايشة في الدنيا باش نرضيه. أنت عمري يا بابا وأنت حياتي، تاخذ قلبي وشوية فيك. قلب بابا كبير ياسر، قلب بابا حنين برشا، قلب بابا أحلى قلب، قلب يلمني أنا وأمي وأخواتي. بابا يا غالي نحبك. بابا قد ما نوصف لك شنو نحس كيف تقولي عايش بنتي ما نجمش نوصف. بابا أنت الروح والعقل. يا ربي يفضل كل بو عايش ويرحم كل بو خلى حسرة في قلب صغاره. وتبقى أنت يا بابا أوفى حبيب حتى لو حبني العالم الكل. أتذكر.